الحمد لله الذي جعل الأزهر منارة الإسلام على مر العصور وكر الدهور والأزمان. الحمد لله الذي جعل الأزهر قبلة العلم في كل موطن ومكان. إن البصمة الأزهرية لم تقف عند حد نقل الناس إلى بطون كتب التراث، وإنما نقل الأزهر أنوار العلم إلى حياة الناس. إن الأزهر الشريف هو المؤسسة التعليمية والدينية التي تحمل نموذج الإسلام المعتدل الذي يقبل على الحياة بالإعمار وعلى الشعوب بالأمل، ولذا كان للأزهر وجود مؤثر في قلوب أبناء العالم الإسلامي. لم يكن ماذا